في يوم عادي هادي زبادي من أيام ربنا، فجأة 5 أو 6 رجالة تقريبا قرروا إنهم يطلعوا فوق مباني عالية في المدينة ويرموا نفسهم واحد ورا التاني وسط استغراب ورعب كل الناس الموجودين. وعلشان نفهم إيه بيحصل معاهم وليه عملوا كده، تعالى هنرجع بالقصة ورا شوية، تحديدا 10 أيام قبل الحادثة دي، وقت ما بيجي للشاب الغير محترم كالوم اتصال من شخص غامض وطلب يقابله خلال ربع ساعة، وإلا هيبعت صور وسيديهاته للحاجة أمه والمدام. فبيخاف كالوم وبيتحرك للمكان، وفي الطريق قابل حادثة عربية ونزل يطمن على اللي فيها وبلغ الشرطة. مفيش ثواني وظهر شخص من وراه وكهربه بالصاعق وخطفه. بعدها وفي تاني يوم على ما الخبر كان أخد وقته في الوصول للشرطة، ووصلوا للمكان وبدأوا يعاينوا الحادثة، وكان معاهم الضابط المحنك ابن المحنك لوثر. وبعد التحقيق والذي منه لقى أن الشخص المجهول بعد ما بلغ الشرطة بالحادثة اختفى وكأنه شبح، وبيعرف أن الضحية واحدة ست مفقودة ومختفية من أكتر من 7 سنين. والمفاجأة لما أثبت التشخيص المبدئي إنها ماتت من فترة طويلة وجسمها كان محفوظ في تلج علشان كده ما اتحللش. وهنا لوثر بحكم خبرته وحنكته شم ريحة حاجة مش مظبوطة، وشاف إن القضية دي مش مجرد حادثة عربية عادية. لكن وقبل ما يبدأ يشوف شغله فجأة الدنيا اتقلبت عليه، واتهموه إنه بياخد رشوة وبيلفق تهم وبيقتحم بيوت، ويعني حاجات ظابط فاسد من الآخر. وبدون ما يدوله فرصة يبرر موقفه لقى نفسه في السجن. وطبعا محدش كان فرحان قد المساجين اللي كان أكتر من 3/4 هو السبب في دخولهم السجن أصلا. حاولت الشرطة تحميه على قد ما تقدر، بس بصراحة ما قدروش يمنعوا المساجين من حبهم ليه، ما هو برضه عطاء الأم دايما فياص. لحد ما في يوم من الأيام لوثر وصلوا جواب غامض وكان فيه أرقام غريبة 6 5 8 3 حاجة زي كده. ففكر شوية وخمن إنه ممكن يكون تردد على الراديو، وفعلا فتح الراديو وظبطوا على التردد، وطلع من الراديو صوت صرخة مرعبة للولا كالوم، وبعدها صوت الجاني وهو بيستفز في لوثر، وبالطريقة دي كأنه بيقول له انت ولا حاجة ولا، وبالمناسبة أنا السبب في الحبسة اللي انت فيها دي. ولوثر في الوقت ده كان مش قادر يخمن مين اللي بيحاول يوقعه في المصيبة دي، أعدائه كانوا كتير. بعدها وهو قاعد يشوف الأخبار على التلفزيون عرف بالجريمة اللي حصلت ليلة امبارح مع 8 أشخاص نفس وضع كالوم، وقت ما بيوصل أهاليهم اتصال منهم علشان يجوا يستلموهم من القصر. ولما راح الأهالي كان اللي في استقبالهم جثث الضحايا وهم مشنوقين، والمجرم كان واقف بيتابع الموقف من بره وكمل جميله وولع في القصر. وبيعرف لوثر كمان من الأخبار إن المسؤولة عن التحقيق في الجريمة حاليا هي المحققة أوديت، واللي بقت كبيرة المحققين من بعده. ومن إحساس لوثر إن اللي جاي صعب في القضية فكر إنه يعرض عليها المساعدة، وغمز الحارس ب50 جنيه علشان يدخله موبايل يكلمها منه. لكنها طنشته وقالت انت ولا ليك لازمة ولا انت ظابط فاسد أصلا ملكش عازة. وخرج لوثر من المكالمة دي مكسورة نفسه، بس في نفس الوقت قرر انه مش هيقعد يستنى كتير لان شكل فيه بلاوي قد كده لسه جايه في الطريق. وبعد ما فكر كتير وعصر دماغه تفكير قرر يتواصل مع واحد من اصحابه اللي ليهم وزنهم في عالم الاجرام، حرامي بس جدع. المهم ان كان بيجمع ما بينهم حاجه واحده مشتركه، وهي كرههم للزواحف البشريه اللي بتتغذى على اذيه الغير. وبعد نقاش طويل وحوار من هنا لهناك صاحبه وافق يساعده ويخرجه من الورطه دي، وطلب منه يكون جاهز في الميعاد. بعدها لوثر راح لواحد من عساكر السجن اللي كان لسه بيعتبره كصاحبه، وقال له بص يا نجم، انت عارف ان وضعي هنا في المكان مش مظبوط، وان القضيه دي متلفقه ومكيده انا وقعت فيها بالغلط، فانا هطلب منك خدمه بحكم العشره اللي ما بيننا. عايزك تخلي المساجين تطحني ضرب علشان اتنقل من هنا واعرف اهرب. وفعلا قرر يساعده صاحبه، وخطتهم العبقريه بدات لما سجين سرق المفاتيح من الحرس وراح فتح لباقي المساجين. وساعتها لوثر قفل الباب بالسرير على نفسه واستنى اللحظه المناسبه، لكن المساجين رموا من تحت الباب كحول وولعوا فيه، وما كانش قدام لوثر حل غير انه يمسك مرتبه السرير ويحمي بها نفسه. وبعدها خرج لهم واتطحن منهم ضرب زي ما كان بيتمنى. وقبل ما يموت منهم لوثر كان صاحبه رمى قنبله فلاشيه فضي بيها الاشتباك، ودخل لوثر وسط العساكر ونقلوا لعربيه الترحيلات. وفي الطريق كان في شويه عربيات مستنياهم، ونزل منهم كام راجل مقنعين قتلوا العساكر ضرب، واخدوا لوثر معاهم. ودول بقى كانوا رجاله صاحبه الحرامي الجدع، وصاحبه ده ما كانش عايز منه ولا جنيه مقابل الخدمه دي. كل اللي طلبه ان الشخص الحقير اللي بيأذي الناس لازم يتعاقب، وحقيقي عايزك تتفنن في تعذيبه
على الجانب التاني لما الأخبار وصلت أوديت قررت تلجأ لواحد من أقدم الضباط اللي شافهم السجن، الرئيس مارتن. والعلاقة ما بين مارتن ولوثر كانت عشرة وصداقة بقالها سنين، فمن هنا طلبت منه أوديت يساعدها توصل للوثر، ويا سلام بقى لو يأثر عليه ويقول له يبعد عن القضية بتاعتها قبل ما تقتله فرقة التدخل السريع. فطلب منها مارتن لأنه كان ضابط متقاعد تسمح له يدخل لغرفة لوثر القديمة في السجن، وقعد يفتش هناك عن أي دليل ممكن يساعده. وبالفعل وقع في إيده رقم التردد وسمع نفس الرسالة على الراديو، وعلى طول مارتن راح مكلم أوديت وقال لها لازم يفكوا لغز التردد ده اللي كان مشغله لوثر علشان يعرفوا هو راح فين. وفي نفس الوقت لوثر كان قاعد بيبحث عن نطاق التردد، وبدأ يحدد موقع الشخص اللي كان بيبث الرسالة، وأخيرا عرف يوصله وقرر إنه يتكلم معاه بشوية ود وحنان وبمنتهى الأدب والأخلاق. والراجل كان لسان حاله لقد أخجلتني أخلاقك العالية، واعترف بكل حاجة وقال إنه عمره ما شاف المجرم ده أو اتقابل معاه، وإن دايما اتصالاتهم كانت عن طريق النت، والشخص ده استغل شوية حاجات كان ماسكها عليه وأجبره ينشر الرسالة من جهاز الإرسال عنده طول اليوم. فما كان من لوثر إلا إنه أخد منه الموبايل اللي كانوا بيتواصلوا بيه، وأول حاجة عملها اتصل بالرئيس مارتن وقال له بص يا عم الحاج، سكة ودغري أنا محتاج مساعدتك، أنت هتدير العملية معايا، إحنا لازم نضيق الخناق على هذا المجرم الوغد. والخطة كانت كالآتي: لوثر هيكلم المجرم بالموبايل، وفي نفس الوقت الشرطة تتتبع الإشارة وتحدد مكانه. وقدر مارتن يقنع أوديت إنها تنسى كرهها لوثر وتتعاون معاه، لكن بصراحة هي ما كانتش ناوية تفوت الفرصة دي وتمسكه هو كمان، بس لما الأمور تهدى والخطة مشيت زي الساعة والإشارة وضحت إن المجرم موجود في ميدان بيكاديلي بقاله هناك أكتر من 20 دقيقة شكله مستني حاجة. ومارتن حذر لوثر وقال له حاول تخليك في مكانك وما تخاطرش، لكن لوثر مش من النوعية اللي بتسمع الكلام، وأول حاجة عملها اتصل بالمجرم من الرقم اللي كان معاه على الموبايل، وقدر يحدد مكانه من وسط زحمة الناس لما رد. وساعتها المجرم ملقاش حل غير إنه يمسك واحد من الناس كرهينة، والموقف بدأ يسخن وكل اللي حواليهم في الميدان واقفين مذهولين بيتفرجوا، لحد ما فجأة وبدون مقدمات بدأ ناس كتير من فوق عماير قريبة منهم ينطوا واحد ورا التاني، والميدان اتقلب فوضى بسبب خوف ورعب الناس. والمجرم استغل الهوجة دي وهرب واختفى من وسطهم، لكن الولا لوثر كان في ديله ونزل وراه لتحت المترو، وخلاص بقى كان هيقبض عليه. ظهر شرطي أقل ما يقال عنه إنه غبي، شكله كان لسه متعين امبارح، وقدر بكل كفاءة واقتدار إنه يبوظ كل حاجة، والنتيجة خد له طعنة هدية والمجرم اتبخر بعدها. ولوثر بطيبة قلبه المعهودة ساعد الشرطي وكتم جراحه، وبعد شوية وقت اتصل بمارتن وحكى له اللي حصل. هو صحيح المجرم هرب، لكن لوثر ما كانش خرج من المعركة دي بإيده فاضية، وبدأ يحكي لمارتن على استنتاجاته وقال له بص يا عم مارتن، أنا لاحظت حاجة إن كل الضحايا في ما بينهم قاسم مشترك، كلهم كانوا ناس متميزين وناجحين جدا، لكن عندهم أسرار كبيرة في حياتهم مستحيل يقولوا عليها لحد، حتى لو إن حياتهم كانت هي التمن. والمجرم دايما بيستغل النقطة دي ويبتزهم. وكمان اللي أنا متأكد منه إن المجرم مش شغال لوحده، ده وراه فريق كامل بيجمع له المعلومات وبيساعده. وبالفعل كلام لوثر طلع في الجون، وبتعرف الشرطة إن المجرم واللي اسمه الحقيقي ديفيد كان لازم بعد كل ضحية يخلص عليها يروح يتعرف على أهاليهم بأسماء مختلفة ويواسيهم على اللي حصل، ده كمان يبقى هو نفس الشخص اللي كان معانا في البداية ومستخبي في وسط زحمة الناس في أول حادثة. وبنفهم إنه مش مجرم عادي، ده كان مهووس بالقتل وبيلعب بحياة الضحايا كأنهم أدوات علشان يلفت انتباه لوثر. وكل ضحاياه كانوا من نخبة المجتمع، ووراه فريق من الهاكرز شغالين 24 ساعة في الأسبوع يتجسسوا على كاميرات البيوت ويسرقوا ملفات الشركات لحد ما يمسكوا الناس من رقبتهم بأسرارهم. وأي حد كان بيقع في قبضتهم يا إما حياته بتتدمر بالكامل يا إما بيلحقوا ديفيد ويخلص عليه. حتى أوديت نفسها ما سلمتش منه، وبنعرف إن ديفيد ماسك على واحد معاه في الفريق شوية حاجات، علشان كده كان بيبلغ ديفيد بكل تحركات فريق التحقيق. ده غير إن أول ما حس إنهم قربوا يوصلوا ليه قرر يلعب بالنار مع أوديت، وحط إيده على أعز حاجة عندها، الكتكوتة الصغنونة البطبوطة بنتها. وعلشان يزيد الضغط عليها بعت لها رسالة بكل برود إنها يا تمسك لوثر وتسلمه ليه يا تقري الفتحة على بنتك الغالية. وساعتها أوديت ما بقاش فيه قدامها حلول كتير،
ففي نفس الليلة اتفقت مع لوثر يقابلها، وفهمته إنهم هيقبضوا على ديفيد لوحدهم علشان في جاسوس عندهم في الفريق بيبلغوا بتحركاتهم. لكن لوثر ما كانش تلميذ هو كمان، وقال لها بص يا بنت الناس، أنا فاهم إنه ماسك عليك حاجة، بس صدقيني لو مشينا على قواعد لعبته ديفيد هيكسب في الآخر، وبعد ما هتنفذي المطلوب مش هيسيب فيكم حد عايش. والجدال استمر ما بينهم فترة، بس في الآخر المنطق انتصر على العاطفة، وقررت أوديت إنها مش هتبيع لوثر لأن ده هيخليها شبه ديفيد اللي هي أصلا بتحاربه. وبعدها راحوا لدار رعاية هتكون فيها مرات ديفيد، ولوثر كان شايف إن مفتاح اللغز أكيد عند الست دي، لأن اللي حصل زمان من 6 سنين إن ديفيد كان محبوس بسبب اتهاماته بالاعتداء الجنسي، لكنه خرج بسبب نقص الأدلة. وبعد خروجه بفترة قصيرة حصل حريق في بيته، ومراته هي الوحيدة اللي اتحرقت في الحريق. الغريب إن الإشاعات كانت بتقول إنهم كانوا بيتخانقوا على الطلاق وقتها، وده خلى لوثر يشك إن ديفيد نفسه كان ورا الحريق. ومراته دلوقتي عايشة مشوهة بالكامل ومكسورة نفسيا، وبتحاول تنسى حياتها اللي اتقلبت لجحيم. فبتعرفها أوديت إن بنتها مخطوفة وفي خطر حاليا بسبب ديفيد جوزها، واستغل لوثر اللي حصل ده كمدخل واتكلم معاها بطريقة لطيفة لغاية ما قدر يطلع منها باعتراف خطير عن مكان ديفيد في جزيرة في النرويج، وبيتحرك الاتنين فورا للجزيرة. لكن الخاين واللي كان شغال مع ديفيد من مركز الشرطة بعت له كل المعلومات، وبدل ما ديفيد يتوتر كان باين عليه انه جاهز ومستني وصولهم. ورجع أمر الخاين انه يخلص على مراته في دار الرعاية علشان ما تفتحش بقها تاني. ولما حاول الخاين الدسوس يعمل اللي اتطلب منه اتفاجئ بوجود مارتن والشرطة مستنياه في الدار. ولوثر كان عارف من البداية إن في دسوس معاهم في الجهاز، فخلى مارتن يعمل له كمين هناك. ولما الخاين اتزنق وتوجه بالاتهامات ما نطقش بولا كلمة، وقرر ينهي حياته بنفس الحقنة اللي كان هيقتل بها مراته. وبعد ليلة طويلة على الطريق وصلوا أخيرا للجزيرة، والجزيرة كانت متغطية تماما بالجليد والتلج، وما كانش فيه أي طريق ينفع للعربيات، فاضطروا إنهم يكملوا مشيا على الأقدام. وأثناء مشيهم شافوا تحت الجليد حاجات مرعبة جدا، جثث كتير مرصوصة بطريقة بشعة. لكن الرعب الأكبر اللي كان مستنيهم جوه الفيلا أول ما بيدخلوا وبتسمع صوت صراخ بنتها طالع من سماعة، وبيشوفوا جثث بنات كتير مقتولة ومتعلقة في السقف. فبتقف أوديت قدام واحدة منهم منهارة وبتبكي وبتصرخ في لوثر وتقول له كان المفروض يبقى أنت مش هي، وتقريبا طردته. فاضطر يسيبها وراح يكمل تدوير عن ديفيد لوحده، وده كان أكتر من اللي محتاجه ديفيد، كأنه هدفه من البداية يفرق ما بينهم علشان يعرف يصطادهم. وعلى ما فاق لوثر لقى نفسه مربوط في كرسي وحواليه كاميرات في كل مكان من الغرفة، وديفيد واقف قدامه بكل ثقة وبيتكلم كأنه مذيع في برنامج تلفزيوني، وبيرحب بلوثر وقال له أهلا يا ولا، النهاردة هنعمل شوية تجارب مثيرة وحابب أشرح لك القوانين قبل ما نبدأ. علشان يتضح إن ديفيد صانع محتوى بس من نوع مختلف شوية، وكان عايز ينشر الفوضى بشكل عالمي، فحول الجرائم البشعة دي لبث مباشر أونلاين على مواقع الديب ويب، بحيث إن هناك صعب على الحكومات السيطرة عليهم، وأي شخص هناك يقدر يشترك بعضوية بسيطة ويختار الطريقة اللي هتموت بها الضحية، كأنه سوبر ماركت للجريمة واختار اللي يعجبك يا بيه. واللي ما كانوش عاملين حسابه إن بنت أوديت تطلع لسه عايشة ويتم استخدامها كرهينة علشان أوديت ولوثر ما يتحركوش ضده. وفعلا ديفيد بعد ما خلص شرح بدأ العرض، وأول خطوة أكبر أوديت تهجم على لوثر وتطعنه بالسكينة، ولو رفضت بنتها تكون الضحية. وتحت الضغط أوديت كانت مضطرة تطعنه، واللحظات الدموية دي عجبت المشاهدين جدا، واللي كانوا قاعدين مستمتعين ورا شاشاتهم. بعدها المشاهدين صوتوا لاستخدام المطرقة علشان لوثر يكسر ركبة أوديت، لكن لوثر رفض ينفذ طلبهم. وفي لحظة إلهام فكر بسرعة وقال بصوت عالي للكاميرا: بالمناسبة يا حسالة البشر منك لي، كل عناوين الاي بي الخاصة بيكم الشرطة بتتبعها حاليا. وبيصدم ديفيد تاني وبيعرفه إن مراته لسه عايشة، والشرطة في طريقهم للجزيرة بعد ما قبضوا على الخاين وعرفوا العنوان منها. وطبعا الحركة دي كان ليها مفعول السحر، والمشاهدين اللي كانوا متحمسين فجأة قفلوا البث وهربوا خايفين من الفضايح، وده أثر على ديفيد وخلاه يفقد أعصابه وانفعل بشكل هستيري. لكنه ما أدركش إنه كان بنفسه قدم السلاح للوثر اللي مسك المطرقة وقتل بها واحد من رجالته. واستغل ديفيد الفرصة وحاول يهرب وهو بيشغل نظام التدمير الذاتي للقاعدة،
ما أصل السائل اللي بينزل ده مش مية، ده بنزين وسولار ومازيوت، وهيولع بعد 3 دقايق. وقبل ما الأبواب بتقفل لوثر لحق يجري وخرج ورا ديفيد، لكن في واحد من رجالة ديفيد وقف قدام أوديت وبنتها. الغريب إنه كان متردد وكأنه مش عاوز يقتلهم، وفي النهاية أوديت قدرت تتخلص منه، وكان مصيره مأساوي للغاية، حرفيا انتهى من المكان اللي بدأ منه. على الجانب الآخر لوثر كان قدر يلحق ديفيد وركب معاه للعربية، وبدأت ما بينهم معركة حامية، بس النهاية كانت درامية شوية لما العربية كسرت الجليد ووقعوا في المية المتجمدة. فديفيد خرج يعوم وكان واثق في مهارته في السباحة، لكنه اختار الاتجاه الغلط، وبسبب كم الجثث الموجودة تحت الجليد انتهى بيه الحال مدفون للأبد. أما لوثر بقى فكان أذكى، وبعد ما وصل لجهاز التحكم وفتح النظام على أوديت وبنتها فضل هادي تحت المية ومحافظ على طاقته لغاية ما وصل فريق الإنقاذ وأنقذوه. وبعد ما القصة خلصت الشرطة أعلنت رسميا إن لوثر مات في المهمة، لكن الحقيقة إنه كان قرار تكتيكي علشان يخلوه يشتغل معاهم في الظل ويلاحق المجرمين اللي زي ديفيد بدون ما حد يعرف. وفي النهاية حابب أقول لك إنه ما كانش مجرد فيلم تشويقي عادي، لا ده أقرب لتجربة واقعية مكثفة، لكن مع بعض الإضافات اللي خلت الأحداث أعمق وأكثر تشويق. من أول لحظة بنحس إن الجو مليان توتر، وبندخل لعالم قاتل مهووس شره ملوش حدود. والقصة ما كانتش مجرد جريمة فردية، لكنها بتكشف لك وجه التكنولوجيا المظلم لما تتحول شبكات الإنترنت لساحة عرض جرائم ومآسي. والفيلم ما كانش بس حكاية عن الخير والشر، لكنه كمان وصل لنا تنبيه إن الإنترنت بكل سهولته ممكن يبقى أخطر مما نتخيل. وفي النهاية خليك حريص وانت بتشارك حياتك، لأن كل واحد فينا ممكن يكون ضحية بدون ما يعرف. وبس كده يا سيدي، خلصوا الكلام المعفن ده لهون وده لهكا. فانت هنا عقبك هذا الكلام فلتنزل تروق علينا لايك لذيذ، تعليق ألذ، هكذا يعني. ده مش غريب يا راجل.